سلام كميت وعلو كبرات تخطاتلت جورنا ميديا علتاو تابتاب تور دي فرانسن وعلو بينيام كرماي اب 14 مدرك ناي انترميديت سبرينتن حيزولكم مزيلقو بز اقاطامي كسامو داتا سبسكرايبن لايك እንዳገበርኩም ክትከታተሉ بخبر يقدم بفلاي جمر كتبلو لايك مغبار يتوسعو سناي مكتتال لوم قدام 18 حملة تور دي فرانس 2026 زخبدت ناي 14 مدرك وددر نمكياري تبقيسو كابتوم أب قداي مدرك سترقبو 184 تقدادمتي اتوم 14 بسنكي هاند بتاو حمامن حادقان تقاليم قلصر تقدادمتي معالتاون داودلا نا 170 وريديا 14 مدرك تبقيسا حادق كابتوم بكراتوم لوم نغوز تحبرقا ناي أربسين زناقسة تقدادمان كوين زاعتوا رامسس دي بروينيو رامسس كساب تمالي مبل 13 مدرك أب حفشاوي ناي قزي سليدا مبل 10 درجة حزو نبرا تصفوتو قدادمايو تمال ليتي برتوع رسنن حمام رخصو قررونا قاد موس لزورت عقا قانتو كابزو وددر كتالي كنزو سنة يافليتا دينازي زريوكا تور دي فرانس يترف كتعوتالو كاب قداي مدرك سامزازامي 21 مدرك زويركا كتودعون كبير مهانيو زبزحو تقدادمتي أبزو وددر مستافهم تراي كم عابا عوزو قطرو كبستبقيسوميوم نابتبتاب 14 مدرك مستمدز تقلالا رحقات نايزا مدرك 255.6 كيلومتر نيرو كساب 15 كيلومتر أبسط زبلا قولقول دحر مكيارقن استرفق عزاء أبزي عرف عقابن كل توعيزا كتساسا متوسينو إيرتراوي بينيام كرماي إذا مدركون أم مبل 10 كيلومتر آزيا تقدسو ناي انترميديت سبرينت حنصا سدلاتو نيرا أب نايتمال زينا بسفيحو كم استقلصه كابياس بر فيليبسن مادس بيدرسن بينيام كرماين اتي أب انترميديت سبرينت زو حدا نطب زأكبه بينيام كرماي نيرو نزي ناي نطب كسارا أم حيشو ناب قتالا مالكو قامتكا أب سراح أب قدمي يصبيو نيرو نايتمالي 13 مدرك بينيام كرماي كاب دحري تبقيسو نتهاديموس نبره فيليبسن كاركب كبل بزح ساعات بمقصارو أب قصبتا وددر انترميديت سبرينت ساساي درجة كحزو تقديدو نيرو نزا نايلومي انترميديت سبرينت كاب فيليبسنن بيدرسن وطاي تيم ميلرون كفتنا كم زغال تطرطات نيريو إذا مدرك قدم مجمرة فللي بينام كرماين مادس بيدرسن 44 نيرو مادس بيدرسن بسلسم 177 نتبي قداماي أسبر فيليبسن بسلسم 166 نتبي كالاي بينام كرماي كا بسلسم 166 نتبي ساسا درجة حيزوميم نزا مدرقات يوما وددر بوقع كجمر 2 كيلومتر مسترفيو حندبت زناب جلم كبل جميرو تقدادمتم لأكلاتهم بزناب كتلقخا نوحي وسدن يخون انبر اتهندبنا قديداس تقلقلت صحي نودبتو وددر تسفاقتو بوميا ترعا بسنك زناب كقاطم استفرحه حادقا سلسي نبرقا وددر بزلو يقصيلهم زناب زصعبو قري دبينام كرماي اب غزي اصبتا وددر كيشغرو سكفتاتات كمص قدين نيرو عباي بوجله نابناي انترميديت سبرينت حنصات 10 كيلومتر كترفا خلويا البسين ياسبر فيليبسن وحزبوتا كتتحزون ادميت بوزا وددر كتقلص جميرا NSN بينام كرمايون تقلاطيفا كبر ملسيبا مادس بيدرسن جن نايغانتو مرحيت كيتصبي اب اغري فيليبسن تصقعو قعز يوسينو عباي كوجله ناب انترميديت سبرينت نمصح 7 كيلومتر كترفا خلو اتاب دبنا تشفينا زنبرت صحي ملؤ بملؤ وصيا زنابكا تقليلو طفأ صرغيا ون قلطيفينو اجلم بزقا تفريحو زنبرت سقات حدغا تقنططم بينام كرماي ناب انترميديت سبرينت مسقربه غانتو زلو حيلات تطقيميا مريحتو نيرا بينغن نصور بزي كونه مغنيات اسرتي بحيال نهار زمرحو زنبره ودغانتو كسعباي مرصن أكندو ناي بيدرسن غوما كختل وسينو ياسبر فيليبسن كأن مرحيت ودغانتو بين تتقيم بمخاد 25 نطب حفيزو بيني أسر بيدرسن حيزو ناي ودان ماكس كانتر أمونغ بمئتاويو ناب رابع درجة وريدو بسنكو خا بيني رابع درجة بمحازو 14 نطب يرقبو اتت مالي بسلسة نطب زدحر فيلي مس فيليبسن كأ لومي 11 توسيقو ناب 14 ديبو حافشاو دمر نطبي ناي بيدرسن 397 بصحو قداماي فيليبسن ب 361 نطبي اوهليلو فيليبسن 361 نطبي اوهليلو كاب بيدرسن ب 66 تفاليو كال ايالو بينام غرماي كا ب 347 نطبي ساسا درجه حيزو نابز قصل مزرك اتيو فللي بيدرسنن بينام غرماين ناب 50 نطبي تملسو نايلوم 14 مدرك زعبه قمت عاود نتادي بوكاچار توهيبو تقصلالا يخون بر ناي مدرك عوز زدالي تقدادمتي اتقيعم بينام كرماين بيدرسنن كا مس عباي غجله ترفم علو
ካብ ዜናታት ታዴ ፖጋቻር ከወፃና ንቱር ዲ ፍራንስ 2026 ክዕወተሉ ገፊሕ ናይ ግዜ መሪሕነት ተቐሚጡ ዝጓዓዘሎ ታዴ ፖጋቻር ድሕሪ ናይ ቱር ዲ ፍራንስ ጻንሐቱ ብቐጥታ ናብ ቮልታ እስጳኛ ክሳተፍ ምዃኑ ፍሊጡ በዚ ኸኣ እቶም ስሙይ ናይ ግዜ ተቐዳዳማይ ስኢኖም ኣብ ስክፍታት ጸንሑ ኣካየድቲ ቮልታ እስጳኛ ዓብሩፍ ተረኺቦም ኣለዉ ሎም ዓመት ዝበዝሑ ሓያላት ናይ ግዜ ተቐዳደምቲ ኣብ ቱር ዲ ፍራንስ ክሳተፉ ብምምራጾም ቮልታ እስጳኛ ዋሕዲ ናይ ዓበይቲ ተቐዳደምቲ ከየጋጥሞ ኣብ ስጋኣት ይጸኒሑ ነዚ ኩነታት ዝተውዓለ ፖጋቻር ከዓ ንስጳኛውን ሰርፕራይዝ ዝገበረ ህላው ይፍሊጡሎ ካብ ኤርትራ ተቐዳደምቲ ሄኖክ ሙሉ ብርሃንን ኣማኒኤል ገብረዝጋብሄርን ኣብዚ ውድድር ክሳተፉ ዓብ ተኽእሎ ዘለዎም ተቐዳደምቲ እዮም ጽባሕ ሰንበት ዕለት 19 ሓምለ ቱር ዲ ፍራንስ 2026 ብናይ 15 መድረኽ ሓያል ውድድር ይቐፂል ክውዕል ናይ ጽባሕ መድረኽ ብዘይካ ፖጋቻር ማንም ተቐዳዳማይ ክዕወተላ ዘይትግመት ኣዝያ በዳሒት መድረኽ ኮይና ኣብ መዛዘሚ ሃይ ካቴጎሪ ዓቐብ ብምድያብያ ክትዛዘም በኣግኡኻ ቢንያም ግርማይ ዝርከቦም ተቐዳደምቲ ሓይሎም ዓቂቦም 40 ደቂቕ ሓልዮም ክዛዝሙ ጥራዮም ዝሕተቱ እዚ ይኹን እምበር ውድድር ጅምር ኣቢሎም 17 ኪሎ ሜትር ምስ ተጓዓዙ ንቐዳማይ 25 ነጥቢ ንኻልኣይ 20 ንሳልሳይ 16 ነጥቢ ተግዝም ናይ ኢንተርሚዲየት ስፕሪንት ሕንጻጽ ተዳለየትሎም ኣላ ፍሉይነት ናይዛ ሕንጻጽ ማእከላይ ዓቐብ ተጓዒዝካ ትርከብ ምዃና እያ ተቐዳደምቲ ናብዛ ሕንጻጽ ንምብጻሕ ናይ 400 ሜትሮ ብራኸ ክድይቡ ክሕተቱ እዮም በዚ እውን ቢንያም ግርማይ ያስፐር ፊሊፕሰንን ማድስ ፔደርሰንን ኣቐዲሞም ከጥቅዑ ግምት ኣሎ ብፍላይ ቢንያም ግርማይ ክሳብ ፓሪስ ዝበጽሕ ፈጺሙ ተስፋ ከም ዘይቆርጽን ኣብ ነፍሱ ሙሉእ ምትእማን ከም ዘለዎን ስለ ዝሓበረ ቀጠልያ ማልያ ንምውናን ኩሉ ዝከኣሎ ክገብር ምዃኑ ኣፍሊጡ እዩ ጋንቱ ኤንኤስኤን ሳይክሊንግ ቲም እውን ከም ኩሉ ግዜ ንቢንያም ግርማይ ንምሕጋዝ ክትወፍር እያ በዚ ኣጋጣሚ ንቢንያም ግርማይን ጋንቱን ዓወት ዘለዎ ሰላማዊ ውድድር ንምነየሎም ኣብ ካልእ ዜናታት ኤርትራውያን ተቐዳደምቲ ምስ ንሰግር ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ንቐጠልያ ማልያ ዙር ዓበይቲ ቀላያት ቻይናን 140 ናይ ዩሲአይ ነጥብን ሒዙ ብዓወት ሳዚሙ ሻምፒዮን ኣፍሪቃ መርሃዊ ቅዱስን ሄኖክ ሙሉ ብርሃንን ደሚቖምሉ ዝቐነዩ ዙር ዓበይቲ ቀላያት ቻይና ሎሚ ቀዳም ወጋሕታ ናይ ሻምናይ መድረኽ ውድድር ተዛዚሙ ኣብዚ መድረኽ ከዓ ኣብ ናይ ኢንተርሚዲየት ስፕሪንት ሕንጻጽ ነጥቢ ዝኣከበ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ንቐጠልያ ማልያ ብድምር 63 ነጥቢ ካብቲ ካልኣይ ኮይኑ ዝስዕቦ ተቐዳዳማይ 8 ዝያዳ ነጥቢ ብምሕፋስ ፈኒኑዋ ሄኖክ ኣብ ሓፈሻዊ ናይ ግዜ መሳልል እውን ሳሳይ ደረጃ ብምሓዝ ኣብ ፖዲየም ደይቡ ኣብ ማልያ ኣንበሳ ዓቐብ እውን ብተመሳሳሊ ሳሳይ ደረጃ ሒዙ ነዚ ከም ግራቱ ዝሪኦ ናይ ቻይና ውድድር ብዓወት ዛዚምዎ ኣብዚ ውድድር ክሳተፍ ዝቐነየ ሻምፒዮን ኣፍሪቃ 2025 መርሃዊ ቅዱስ ብወገኑ ብሉፅ ናይ ጋንታ ስራሕ ፈጺሙ ወዲኦም ክቡራት ተኸታተልተይ ናይ ሎሚ መደብና ነዚ ይመስል ብዘቐረብኩልኩም ትሕዝቶ ዓጊብኩም ክትኮኑ ተስፋ ይገበር እዛ ቻነል ንምዕባያ ግን ሳብስክራይብን ላይክን ክትገብሩለይ ደጊመ መሕፀነኩም ኣብ ዝቕፅል መደባት ብሰላም ይራኽበና ሰሰናዩ